السلام عليكم، والله هنا gamer جملة. اليوم معكم بلبل Gamer 94. اليوم باش نعملوا unboxing. اليوم باش نعملوا unboxing، باش نبعدوا شوية على les let's play و les gameplay. اليوم جبتكم في فيديو جديده، حابين نكسروا شوية الروتين تاع ال chaîne، نحب نعملوا حاجة جديدة نبدلوا بها ال style des vidéos نهبطوا فيهم احنا. اليوم باش نجيب لكم casque. اليوم شريت casque من SBS Informatique اللي هي MSI DS 501. اي نعم، MSI DS 501، casque ماهيش غالية برشا وماهيش طيارة ياسر، صحيح، اما نحسنوا بها ال setup نتاعنا، نحسنوا بها الخدمة نتاعنا على ال chaîne، باش نحسنوا في les qualités de son خير، تولي خير الخدمة، تولي خير واحسن. ال casque اللي هي 89 دينار، ماهيش غالية برشا كيما قلت لكم. 89 دينار تسمى بالنسبة لل youtubeur معناتها مازال بدا ومازال طلع بشوية بشوية، تسمى ça va. 89 دينار مقارنة بال casque اللي كانت عندي قبل، معناتها اللي هي كنت نعاني منها برشا بالرسمي، اما تنجم تقول معناتها ملي حليت chaîne YouTube بديت بها هي وشدت معايا في الخدمة بالكدا بالكدا. صحيح casque ماش غالية برشا وماش طيارة ياسر، اما نجم نقولوا معناتها يعطيها الصحة وخدمت خدمتها ووصلت للنهار اللي ça y est معناتها ما عادش مستحقوا لها. مش نعطيكم فكرة عليها، مش مشكل. هي casque راهي ب 7000 فرنك، ماهيش غالية برشا مقارنة ب 89 دينار اللي شريناها توا. الاخرى ب 7000 فرنك و secundo معناتها ماهيش متاعنا، متسلفينها معناتها عند واحد صاحبي يعطيه الصحه، وقف معايا وعطاني ال casque نتاعو. توا احسب بنتي بديتها من ال chaîne، بديتها من 28 ديسمبر واحنا توا في 14 ماي، apparemment عندها 4 شهور ونص. فما واحد يسلف حاجة 4 شهور ونص، معناتها الوقت هذا الكل ما فماش، مش مشكل. يعطيه الصحة ورجعوا له قطعته توا و casque نتاعو. نبداو في ال casque جديد نتاعنا. نحن نرجعوا ال casque اللي كيما قلت لكم MSI DS 501، casque ماخوذ من SBS Informatique، 89 دينار. casque اللي هي هايا، هذه ال pack نتاعها هكا، ال pack نتاعها noir، عليه الشعار نتاع ال dragon هذاك نتاع MSI، هذاك ال dragon الابيض. هذا casque باهي، ماهيش خايبه. 89 دينار بالنسبة لي انا، معناتها بالنسبة للعباد معناتها مازال بشوية بشويه. كيما قلت لكم 89 دينار قعدت برشا باش شريتها، عندي في ال programme عندها برشا. نحلو ال pack، مش مشكل. ال pack يتحل من هنا، نحلوها هكا ونحلوها هكا. شوف معايا، نجبدوها هي، ما عادش كان تشوفوا بالكدا، كان تشوفوا بالكدا هكا، مش مستانس بالباكوات انا. هات، شنو هذا؟ هذه ما عادش تحطوه لو خلينا، ولا شنو هذا؟ شوفوا، خلينا، مش مشكل. شوفوا هذا شنو عطاونا مع ال paquet. ترى كيفاش تستعملها وكيفاش تعمل، هذه حاجة أخرى مازال ما استعملوهوش، عمرنا ما خليناه، معناتها دون ناخذ ونستعملو. هذه زاد ما استحقوهوش، لو خلينا وذاك لو خلينا. هذه اللي بال فيها، هذه زاد زايد ما نسحقوهوش. هذه ال casque اللي حكيت لكم عليه، أوه. confort معناتها، confort معناتها confort confort. حاولوا هذا ال casque MSI DS 501، الكوابل نتاعها زاد بالرسمي معناتها ياسر معناتها غالفين بالكدا. casque حلوة، ماهيش خايبة. ما عادش كان ضارب بالضبط هكايا. casque هذايا من هنا ما عادش نسميوها، apparemment كاين بافلوات هكا على برا. وهذا الميكرو نتاعها تاع بالرسمي معناتها ياسر confort. هذا الميكرو احنا باش نجربوها من بعد، معناتها باش نركبوها على ال PC ونجربوها، نشوفوا كيفاش ال qualité de son تاع الميكرو نتاعها ونركبوها على ال PC، خاطر هو ما نجمش نركبها كان من بعد. بس نعملوا deuxième partie من بعد او نركبوها على ال PC ونجربوها. هذوما مغطين بهم الكوابل نتاع الميكروفون نتاع ال son. هذه ال casque كما قلت لكم casque باهية مش خايبة، نحسنوا بها بشوي بشوي ال setup نتاعنا، وان شاء الله فيما خير، خاطر ثما programme باش نشري زاد clavier، وزاد فما souris زاد شريتها من الانترنت، من site على الانترنت، قالوا لي بعد الشهر توصل. نستناو ان شاء الله، وكان هكا معناتها نكمل نعملوا setup اخر، نعملوا ال clavier ونعملوا ال souris، وان شاء الله نحسنوا بشوي بشوي كما قلت لكم معناتها في ال setup نتاعنا. خليو هذه على جنب، هذه معناتها باش تولي ان شاء الله نريكورديو في les jeux نتاعنا بال casque هذايا. ال casque الاخرى ميسالش نوريكم ال casque اللي عانيت بها مسكينه وعانيت معايا فيه زاد مسكينه. هذا يا جماعة ال casque الاخرى زاد اللي كنت ريكوردي بها، معناتها بالرسمي قارنوها بال casque هذايا، معناتها هذا ال casque القديمة وهذا ال casque الجديدة بالرسمي معناتها والله رسمي انا نشطح بها في الليل، وليت معناتها الصحة وقفت معايا وعدينا بها. هذه ب 7000 فرنك، معناتها هذه ب 7000 والله ما تكونش برشا عباد قلت لهم 7000 ما صدقوش، معناتها قالوا لي تكذب عليا معناتها مش ب 7000، هي والله بالرسمي ب 7000. اما فما ال problème اللي نعاني منهم احنا les gamers، فما تخشخيش في الريكوردي في jeu، فما فيها برشا تخشخيش، تعطيك برشا تخشخيش. هذه مش عادش تنحى باش تنحى معناتها بال casque الجديدة. ان شاء الله نتحسنوا بشوي بشوي كما قلت لكم. ما فماش صوت، فما صوت؟ لا ما فماش صوت، مش كيما الاخرى كيما هذيا. كيما قلت لكم تحسها confort معناتها ما هكا. شنو هذا؟ هو يا جماعة لاستيك، هاي لاستيكية زاد. هذا قداش واحد راسه كبير معناتها تتحط في راسه بالكدا معناتها، ما والله حتى كان واحد يتكلم بجنبي نسمع في روحي معناتها صوتي مخطوط، خاطر حاجة بجنبك ما تنجمش تسمعها معناتها. كان هذايا ب 89 دينار معناتها، ثم les casques الاخرين معناتها، ثم les casques الاخرين ب 160 وب 150 و برشا كاسكوت غاليين برشا معناتها. كيفاش معناتها بالرسمي معناتها 89 دينار بال les options هذوما معناتها. نشوفوا معناتها هذه كيما قلت لكم باش نكملوا باش نركبوها على ال PC ونجربوها بال cam الاخرى، مش بالكاميرا هذيا، نجربوها ب cam واحدة اخرى ونتقابلوا غاديك ان شاء الله. Let's go. رجعنا مرة أخرى نكملوا في الفيديو كما قلت لكم باش نعملوا deuxième partie. توا هانا رجعنا باش نجربوا الميكرو نتاع ال casque كيما شفتوها ال casque هاي كيما راكبة توا على راسي. نجربوا توا في الميكرو نتاعها، ما نعرفش كيفاش الميكرو نتاعها كيفاش، اما ان شاء الله يكون باهي يكون خير من الميكرو الاخر. كيما قلت لكم ال casque خير من حابين نحسنوا بشوي بشوي في ال setup نتاعنا. ال casque ان شاء الله تكون باهية، ان شاء الله تعاوننا برشا في الفيديو نتاعنا اللي جاب باش نركبوا بها. كالعادة نتوما ما تنساوش لايكات وسبسكرايباتكم، ما تبخلوش علينا بالدعم نتاعكم. ان شاء الله نتقابلوا في unboxing جديد، نتقابلوا في فيديو جديد، والسلام عليكم، تشاو.